أهلا وسهلا، أنا جون. الناس يسألوني جون شلون تعلمت العربي؟ فردت أقول لكم القصة شلون أنا تعلمت. من 2007 لل 2009 كنت موظف مع MCC، اللجنة المينونايت المركزية. هي منظمة إنسانية تشتغل على المستوى عالمية، تسوي مشاريع مساعدات للناس فقير أو عندهم فد عنف أو مشكلة بقرية يطلبون مساعدات ناس من كل لون كل دين، يعني مو مهم منهم. فكنت أشتغل وياهم وعزمونا نشتغل وياهم في العراق، بالأربيل، حتى نسوي مشاريع كل منطقة بالعراق، العراق كلها. ورحت هناك وكنت عايش بالسمينار كلداني كاثوليكي، وإحنا 40 شخص يمكن، قصان طلاب دا يدرسون حتى يكون قاس بالمستقبل، واني بس شنو ما كان اكو غير اجانب مثلي او زملاء مع شغلي، بس اني فحسيت نفسي وحيد ومقهور. فش سويت؟ نزلت جوا للمطبخ، وين كان اكو 3 طبخات يشتغلون العفو، يشتغلون من صبح العصر حتى كلنا ناكل. اسمهم ليث، آوات وشيرين. وكان عندهم فكرة شلون الأمريكيين، فكان عندهم وهز يحجون وياي، ينطوني شاي وأكل ونحكي. وهيجي ورا 20 سنة شوي شوي تعلمت. لما يقولون فد شي جديد وأسألهم شنو قلتي، يقول لي مرة ثاني مرة ثالث حتى أسمع زين، وبعدين أكتبها واستعملها حتى أتذكرها. وأكيد يحبون يشاقون وياي، العراقيين يحبون الشاقة، فعلموني كلمات مضحك. مثلا مرة كان عندي فد خطة ويا القصان، ما أتذكر شنو، بس بدوا وأنا ما كان موجود. فقلت لهم تعرفون شنو بدوا وأنا ما موجود، وقالوا مستر جون روح قولهم ليش ضربتوني بوري. فما كنت أفهم كل زين، بس رحت دخلت للغرفة كلهم قاعدين هناك، وقلت مع الأسف ليش ضربتوني بوري، وإيش قلت حو. كان كلش حلو. فهيجي ورا 20 شهر تعلمت العربي، وأصدقائي عراقيين يقولون جون شلون تعلمت العربي كلش زين، شنو انت فظيع والله، انت عراقي قح. فأنا بالنسبة لي أي شخص يقدر يتعلم أي لغة بالدنيا إذا أكو 3 أشياء. أول، لازم ثقة بنفسك، إذا تفكر تقدر، إذا تفكر ما تقدر. ولا تنسى هذا أول نقطة، إذا ما تسويها ما راح تنجح. ثاني، لازم تتقرر يوميا أني راح أسوي هذا الشيء. واحد يتعلم لغة فد شيء صعب، مو سهل، يحتاج وقت وصبر. يوميا لازم تسوي القرار أني راح أسوي هذا الشيء. ثالث، تحتاج غمر حتى تتمرس اللغة، ويا دراسة حتى تفهم اللغة، القواعد ومفردات وهيجي. وإذا تستعمل اللغة تقدر تتعلمها، بس إذا ما تستعملها ما راح تتذكر. فهذا كلش مهم. هيجي أنا تعلمت. وبالنسبة إلي واحد يقدر يتعلم لغة إذا عنده وهز. بس شكرا جزيلا. باي باي. هلو.